بسم الله الرحمن الرحيم. أود اليوم إن شاء الله شرح كيفية اشتقاق بعض الدوال باستخدام قانون المشتقة العام. لنفترض أنه لدينا الدالة التالية function of x تساوي x. رسم هذه الدالة سهل جدا. هذا هو الإحداثي x وهذا هو الإحداثي function of x، وهذه الدالة هي function of x تساوي x. اشتقاق هذه الدالة باستخدام قانون المشتقة العام نقول limit لما دلتا x يقترب من الصفر function of x plus دلتا x minus function of x على دلتا x. function of x plus delta x هو x plus delta x minus function of x هي x على delta x، وأيضا limit لما delta x يقترب من الصفر. x مع x تذهب ويبقى فقط limit لما delta x تقترب من الصفر delta x على delta x تختصر وتساوي 1. لو آخذ دالة ثانية فقط أقول function of x تساوي x تربيع. هذه دالة غير خطية تتغير فيها الفانكشن of x مع الx غير خطي بعلاقة غير خطية، وبالتالي رسم هذه الدالة يعني سيكون بهذا الشكل، وهي متناظرة حول محور الواي أو محور الصادات. نعم. لو أستخدم أيضا قانون المشتقة العام نقول function of delta limit لما delta x تقترب من الصفر function of x plus delta x minus function of x على دلتا x تساوي function of x plus delta x هو x plus delta x كل تربيع minus x تربيع على دلتا x. نعم، وهذه تساوي x تربيع limit طبعا لما دلتا x تقترب من الصفر x تربيع plus 2x delta x minus أو plus delta x تربيع minus x تربيع. نعم. هذا القوس خاص بفك سكوير براكت، وهذا الماينس هنا والإكس تربيع يبقى كما هو. نعم. الآن ممكن أنه نختصر هذه الإكس تربيع مع هذه، ويبقى لدينا 2 terms فقط في البسط وترم واحد في المقام. ممكن آخذ دلتا إكس عامل مشترك من البسط فيبقى فقط 2x plus دلتا إكس. دلتا إكس مع هذه الدلتا إكس تختصر ويبقى فقط limit لما دلتا إكس تقترب من الصفر 2x plus دلتا إكس، وهذه تساوي لما x تقترب من الصفر تعوض يعني صفر، والناتج سيكون 2x. نعم. لنأخذ دالة ثالثة ولتكن دالة من الدوال الدائرية. لنفترض أنه الفانكشن of x كانت تساوي sin x. رسم هذه الدالة مع محور يعني ال x axis، وهذه هي function of x y axis. نعم، sin x يعني تعطى بهذه العلاقة بهذا الشكل. نعم. هذا هو الباي، وهذه النقطة تمثل 2.
بالنسبة للإكس. أيضا لو أستخدم قانون الاشتقاق العام لما دلتا إكس تقترب من الصفر، function of x plus delta x minus function of x على دلتا x وتساوي function of x plus delta x ستكون sin x plus delta x minus function of x هي sin x على دلتا x. وهذه طبعا أيضا ما ننسى أن نضع الليمت لما دلتا x تقترب من الصفر. وممكن فتح هذا ساين x لأنه لدينا علاقة تقول بأن الساين يعني a plus b تساوي sin a sin cosine b plus cosine a sin b. نستخدم هذه العلاقة لفتح هذا القوس، وبالتالي يصبح لدينا limit لما دلتا x تقترب من الصفر. نضعها في أسفل limit لما دلتا x تقترب من الصفر sin x cosine دلتا x plus cosine x sin دلتا x minus إذا هذا القوس نعم minus sin x وفي المقام دلتا x. نعم نحاول هنا أن نجد اختصار يحدث ما بين البسط والمقام للتخلص من دلتا اكس، لأنه لما دلتا اكس تقترب من الصفر ما نستطيع أن نقسم على القيمة صفر، لذلك نحاول إيجاد اختصار يحدث ما بين البسط والمقام. نعم نلاحظ أنه لما دلتا اكس تقترب من الصفر هذا سيكون قيمته 1 وساين اكس ماينس ساين اكس ممكن تذهب. نعم هنا ساين اكس على اكس في قاعدة تقول ليميت لما دلتا اكس يقترب من الصفر ساين دلتا اكس على دلتا اكس تساوي 1. لذلك ممكن اختصار ليميت لما دلتا اكس تقترب من الصفر في البسط كوساين اكس ساين دلتا اكس على دلتا اكس، وليمت لما دلتا اكس تقترب من الصفر، إذا هذا كله سيكون 1 ويساوي كوساين اكس. نعم لو نأتي الآن إلى رسم الدالة function of x تساوي x، وكذلك رسم مشتقتها. نعم هذه هي الدالة function of x تساوي x، وهذه هي مشتقة الدالة function of x. نعم الدالة الثانية هي function of x تساوي x تربيع، نعم ومشتقة الدالة
2x. هذه هي function of x تساوي x تربيع متناظرة حول محور الصادات، وهذه هي مشتقتها وتساوي 2x. الدالة الثالثة function of x تساوي sin x ومشتقتها هذه هي sin x والمشتقة هي cosine x. نعم، شكرا جزيلا.